السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الدرس الثالث من الالغوريتميك. L'affectation. L'affectation consiste à attribuer une valeur à une variable. يعني هذه هي l'affectation، كتعطي واحد لا فالور لواحد لا variable. En pseudocode, l'affectation se note avec le signe. يعني كنديرو سهم هكذا كما ديجا قلت لكم بالمقلوب. يعني نشوفوا يعني كتكتب بهذه الطريقه var reçoit e، يعني لا فالور e عطيناها لهاد الفاريابل var، يعني attribue la valeur de e à la variable var. يعني هذا الشيء هذا هو المعنى ديالها، يعني var reçoit la valeur e اولا يعني e كنعطيوها الفار. يعني هذا هو المعنى. عندنا دي زيكزامبل e reçoit la valeur i، يعني e كتولي كتساوي القيمه ديالها واحد، ولكن ماشي العكس، راه ماشي واحد كيولي هو اي، يعني ما كتقبلش. يعني اي هاد اي غوسوا واحد نامبليك با واحد غوسوا اي. جي غوسوا اي و ك غوسوا اي بليس جي. يعني اكس غوسوا لا فالور 10.3، يعني هذه كتفكركم 10.3 يعني فلوت اولا يعني نومبر ريال. اوكي غوسوا فور، يعني هذا تيب بوليان. و CH1 reçoit ATM، يعني هذا type chaîne de caractère. دابا ندوزو لواحد ليكزيرسيس، يعني واحد ليكزيرسيس بسيط. donner les valeurs des variables A, B et C après l'exécution des instructions suivantes. يعني كتشوفوا الفورميل ديال ستركتور كيفاش تكتب الغوريثم، يعني ها هي الالغوريثم افيكتاسيون، زعما لو نون ديال الالغوريثم هو افيكتاسيون. كنديكلاريو لي فاريابل A و B و C سون دي زونتي، يعني دي نومبر ريال. عفوا دي نومبر يعني نقدروا نقولوا كينتميو للمجموعه زد، يعني كيقبلوا الموا والبليس، ولكن بوزيتيف ونيجاتيف، ولكن ما فيهمش لا فيرغول. دي بي ا غوسوا 3، يعني باش نفهموا هذا الشيء مزيان نكوبيو هذا الشيء هذا ونحطوه هنا باش نشرح لكم بطريقه افضل ان شاء الله. نصغروا هذا الشيء شويه باش تبقى لنا لي سباس فين نكتبوه. نكبروا ليكرو شويه باش تبان. يعني في البدايه واحد نسميوه هاد لي زيتيراسيون، يعني نمشيو بواحد. عندنا ا كتساوي لنا القيمه 3، يعني انتو كتشوفوا غوسوا، راه بالنسبه لنا غوسوا قلنا في لا بروغراماسيون هي ايغال، يعني حنا غنخدموا بهاد ايغال يعني باش نشرحوا مزيان، يعني نخدموا بطريقه ماتيماتيك. اما بالنسبه للالغوريثم ا غوسوا لا فالور 3، بي مازال عندنا 0 و سي مازال عندنا 0. جوج عندنا بي غوسوا 7، هي كتشوفوها هنا، يعني ا توجور غتبقى لينا 3 لان ما بدلناش ليها لا فالور، و بي غوسوا تولي القيمه ديالها هي 7. سي مازالت ديما عندها 0. troisième itération عندنا بي غوسوا ا بلس 5، يعني ا ما تبدلاتش بقات لنا هي 3، و بي قلنا غوسوا ا بلس 5، يعني هنا في هذا لوكا بي تبدلات لها القيمه ديالها. شحال عندنا؟ عندنا هي 3 بلس 5 هي 8، يعني بي تولي لنا 8، و سي توجور كتبقى عندها القيمه 0. كاتريام ايتيراسيون عندنا سي غوسوا عفوا زربنا. troisième itération نقصنا وحده. troisième itération عندنا ا غوسوا بي، يعني ا تبدلت القيمه ديالها ا،
ولات كتساوي بي كتساوي لنا 7، يعني تا ا تولي 7 بقات فيها 3، بي غتبقى 7 مقسناهاش، و سي غتبقى لنا 0. كما قلت لكم يعني ماشي متبادله، ا غوسوا بي يعني راه بي ما نو غوسوا با ا، يعني ا غوسوا بي ا ولات 7، ولكن بي ما ولات لناش 3، لانها يعني قلنا ما تتقبلش التبادل. ا اللي غوسوا بي راه ماشي بي غوسوا ا، يعني باش تفهموها مزيان. هذه هي الكاتريام ايتيغاسيون، يعني تبدل، قلنا ا راها ولات 7 مبقاتش 3، هذا هو ليرور اللي درنا. بي غوسوا ا بلس 5، ا شحال ولات؟ هي 7 بلس 5 هي 12. سانكيام ايتيغاسيون عندنا سي غوسوا ا بلس بي، يعني ا ديما باقا لنا هي 7، بي قلنا هي 12، و سي قلنا غوسوا ا بلس بي، 12 زائد 7 هي 19. سيزيام ايتيغاسيون واللي هي الاخرى، مشيت معكم ايطاب بار ايطاب باش تفهموا كيفاش كيتيكزيكيتا لو كود. غوسوا عندنا سي غوسوا بي بلس ا، يعني ا ما قصناش القيمه ديالها تبقى لنا هي 7، بي ما بدلناهاش غتبقى لنا هي 12، و سي غوسوا بي موان ا. بي شحال عندنا؟ بي هي 12 ناقص ا هي 7، يعني سي شحال ولات؟ 5. يعني في الاخر ديال الكود يعني هادو هما هادشي اللي حصلنا عليه، هادو هما القيمه ديال ا كتساوي 7، بي كتساوي 12، و سي كتساوي 5. يعني شو منين طالقنا ا تتساوي 3 بي 7، و سي ما كانتش عندنا، يعني خرجنا في الاخر بان ا كتساوي 7، اخذت القيمه ديال بي، و بي خدات قيمه 12، و سي خدات 5. يعني هادو هما لي زيتيغاسيون، يعني كتمشي البروغرام اكزيكيتي داك الكود ايتيغاسيون بار ايتيغاسيون، كيمشي الاولى الثانيه الثالثه الرابعه عاد كيعطيك في الاخر حتى الاخر تيافيشي. حنا يعني ما درنا ما طالبينش منا نافيشي، ولكن قال لك عطيني لي سميتو لي فالور ديال ا و بي و سي، يعني داكشي اللي درنا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذه مزيان باش نقدروا ندوزو لحاجه اخرى. ولا كان عندكم شي مشكل يمكن لكم تخليوه في لي كومونتير. انا نعطيكم هذا ليكزيرسيس تخدموه المره الجايه ان شاء الله. يعني écrire un algorithme permettant d'échanger les valeurs de deux variables a et b. غنعطيكم واحد تلميح، مسحوا هذا الشيء هذا. عندنا a كتساوي لنا مثلا 6، b كتساوي لنا مثلا 9. بغينا في الاخر نخرجوا بان ا غتولي عندها القيمه ديال b، ا خص تولي عندها 9 و بي غتولي عندها 6. يعني حاولوا تفكروا كيفاش غنخدموا هاد الطريقه. ا كتساوي 6 بي كتساوي 9، حنا بغينا نقلبوهم باش تولي لنا ا كتساوي 9 و بي كتساوي 6. يعني كاينين جوج ديال الطرق، كل واحد وكيفاش يفكر ما كيهمش، المهم اي طريقه درتوها مقبوله. المهم حاولوا ان شاء الله تعطيونا ليكزيرسيس، وان شاء الله الحصه الجايه غادي نصحح ليكزيرسيس هو الاول، عاد ندوزو لحاجه جديده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.